يا معود، شلون ورطة؟ وهذا بيت ويوم تهته يا يابا. جاك جاك. حكيك بهبة معدل ترتيبه، حكيك بهبة معدل ترتيبه، كان طق النبه. العافية اخوي ابو حمزة، استريح اخوي، استريح استريح، رحم الله والديك. يا الله. الله بالخير. الله بالخير والعافية اخوي ابو الله سامي. يخليك، رحم الله والديك. شلونك اخوي ابو الله سامي؟ يخليك، شو اخبارك؟ والله بخير الحمد لله، اذا انت بخير انا بخير. اخوي ابو ساره، اليوم جيناك بشغله وان شاء الله توفينا اياها. بخير ومدلل. هاي مو جايتنا والكعبة يا ابو ساره. انا جاي سمعت هذا ابن العرس عليه صار له يومين، سامع بالاخبار يزوجون الشباب المطلقات والامين، وانا ادري بيك عندك بنيه مطلقه ما سمعت، وادري بيك انت خوش ناس. الله يهديك، الله يخليك. رحم الله يهديك حبيبي الغالي يا ابو ساره. والكعبة وهذا معرس عليه صار له يومين، وانت قلت لك ناس طيبين. رحم الله شو يهديك، تشوف الله انت يهديك. بعد وهاي؟ ويش تشتغل انت؟ يا معود، هاي شنو انا لابسين؟ انسى، اسمع. ايش بيك؟ اسمع عمك. الله بالخير عمي. الله بالخير والعافية عمو. عمو، ايش تشتغل انت؟ عمو سايق مخدر. هذا سرسري ابني سرسري، انا ليش قلت لك سرسري؟ سرسري يعني حشاك عمي، حشاك سرسرة. احنا من ناس طيبين ومتدينين، يعني انا مو مثل ذول، انا متدين ولد شيوخ، انا مو حسبالك. انت ونعم منك حبيبي. يا اخوي ابو ساره، تبي بينا وسأل علينا، يعني الناس طيبين، احنا متدينين. وأنا صحيح كنت والله صحيح. بالزيارة ونعم أدعي لك. منكم. والله كنت ادعي لك بالزيارة. ونعم من يعني عندك تدعينا أخوي يا أبو وأنا حمزة، حتى ونعم من يعني عندك. صلي وهاي. لك شنو؟ لك شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ والله يا الله، والله متدينين. ايش قد فشلنا قدام الرجال، انا قلت ما اجيبه. خوش متدينين. اهلا اخوي، عصات بوجهك، هاي النغمة مخليها. خوي شنو اليوم ماكو مايات شايات غير؟ ابويا ساره، ابويا ساره، جيبي لنا شايات مايات. حبيبي يا ابو حمزة، ترى بنتي خاتمه القران 3 مرات ونادرة. الله يخلي لك اياها. ابويا تعال طبوا، تعال طبي. يا الله، تعال طب بنتي نفس عمي. هذا عمك وهذا زوجك ان شاء الله الله. يخليها، الله يخليها. الله طيح حظك ابويا، فشلتينا وين العالم. عمي. ابويا انا، ابويا انا احب واحدة سوالف. يا هاي عمو انا تدور. امسح بوجهي اخوي ابو حمزة، امسح بوجهي. ان شاء الله هاي واجهة خير. ابويا ساره، هذا الرجال جاي يخطبك، تقبلين بيه؟ لا. اوي بابا، هذا شو يشتغل؟ شو يداوم؟ ها ما اعرف. والساره يومين ضلاني احكي البيت للصبح، عرفتني ولا لا؟ شنو؟ لا. لا، لا لا، هذا الشاق. الشاق وياكم، انا احب الشاق. الشاق هذا. هسه اخويا ما لنا غرض ابو حمزة، الغايب حاضر. كيفك اخويا؟ فصل وانا البس. اخويا الغايب 30 مليون. شنو؟ 30؟ تقول المشتري لي بيت من عنده. اي ما راح خليه هنا، خليه هسه تقابل عليه ب 30 ما تصير. اخويا قابلاني الا 30، شلون برشلونة من قبله تلقى دوري. لا اخويا، مو صوتك، صوت الحكومة قالت لابني، قالت اخويا صلى على محمد. قوم انت جبت صلى على محمد اخويا. صلى على محمد ب 30 اخويا، هاي في مال. لا اخويا، خليها لك ب 30. السلام عليكم شباب، شلونكم متابعين قناة محمد النجف؟ انا اعتذر على الانقطاع، صار لي اسبوعين ما منزل مقطع او 3 اسابيع. شباب اعذرونا على هذا المقطع، بس هذا المقطع راح اقطعه بعد 10 ايام الا اسوي مقطع، اعذروني لان عندي عملية راح اسويها يوم السبت، وانا اعتذر عن الانقطاع. شباب اشتراكات ماكو بالقناة، هاي نبقى نعاني من عندها، واذا مو حلو مقاطع حتى اسدها القناة. شباب قولوا لي اليوم ويانا غسان الربيعي ابو المرة، ويانا حمزة ابن العريس، جبت له هذا خطبة، والمصور مالتنا قاسم الساعدي. شباب شفتوا هذا المقطع، اذا عجبكم. انطوا هيجي، مو تطون هيجي يا معودين. وبعد ما نوصيكم شباب، كل ما سوونا هيجي يوصل لكم كل ما هو جديد. وادعوا لي شباب، ترى عقب باكر عمليتي. يلا bye شباب، وتحياتي للمصور مالتي زيوني والمنتج مالتي، وتحياتي لاخوي احمد الحنين مؤلف الافكار، وتحياتي طبعا لكل من يشاهدوني، وتحياتي لكل الجمهور مالتي والمتابعين. يلا شباب، شو يسوون؟ اشتراك و like شباب. على قناة اشتراك و like. هذا غسان دمرنا غسان. والما يسوي اشتراك و like بعد ما امونتيج. يلا شباب bye. عندك المطلق اعطيها لهذا ابني، هذا شوي هالايام هم مدوخني ولعب نفسه، ملعب نفسه هذا ابني. وش يشتغل؟ الله بالخير. أو يا معود يا معود، باوع للشيخ. الله بالخير، شو يشتغل ابوي؟ والله استوني جيت من الزيارة، استوني جيت من الزيارة عندك أبوي. يا اخوي. طيب. والله يا الله، والله متدينين. هذا يلعب يلعب. يا اخوي ابو جاسم. يا الله يا الله. حبيبي استريح استريح والله، استريح يا أبوي. يا الله. شو اخوي ابو جاسم، شلون صحتك؟ بخير. الله يهديك، الله يهديك. شلونك اخوي؟ الله يخليك ابو جاسم، الله يهديك. استريح استريح، الله يهديك. يا ابوي، شلونك هذا ابو غسان؟ الله يخليك. يا اهلا وسهلا. وبعد حمودي. يا اخوي، شلونك؟ شلون احوالك؟ الله يخليك، الله يهديك. ان شاء الله خير ابو حمزه، ان شاء الله وجهك خير. ها الله يخليك. يا ابوي. ابويا ساره، هذا الرجال جاي يخطبك، تقبلين بيه لو لا؟ اوي بابا، شو يشتغل هذا؟ ويش فيك؟ انا كان اسال بطين. تيني. لا. امي بالضبط. شو وياي؟ حكيك بهبة معدل ترتيبه، حكيك بهبة معدل ترتيبه، كان طق النبه اللي ما جبته بطيبه، خسره ولا تجيبه، لا تجيبه لا تجيبه، الموش بزودك الموش بزودك، اللي باسمك تحكي العيال معروف.